جمال هاي السبحة ما تنوصف، جمال وكلش حلو من تلبسينها برقبتك. هاي السبحة اقلاده يسموها السبحة، لأنه الزنجيل مالته كله طوبات ذهبية، الشغل مالته والصياغة مالته كلش حلو. بنهاية لفظ جلالة، هاي اللفظ جلالة تكون وحدة بيها شذر وتكون سادة، هذه السادة وهذه اللي بيها شذر كلش حلوة وبارزة من تلبسيها برقبتك. وبيها آية الكرسي، هذا المثلث وهذا البيضاوي وهذا الدائري، والآية الكرسي تكون كلها طبع ليزري، هذا بالغسل ما يروح، لا تخافين عليه، باعي ابد ما يروح الطبع مالته مال آية الكرسي، كلش بارزة من تلبسينه، هم لفظ جلاله وهم آية الكرسي، يحميك من النفس ومن الشر. مقطع مثلث ونازل منه زنجير بيه ثلاث طوبات، والزنجير مالته كله طوبات ويتكبر يتصغر. هذا رقبة السمينه ضعيفة حاط لك بيه زنجير حتى تكبرينه وتصغرينه، ماكو اي اشكال اذا كانت رقبتك سمينه او اذا كانت رقبتك ضعيفة. وعلي هذا الموديل الثاني بيها لفظ جلاله ساده بس بارزة ابرز من هذه، كلش حلوة هذه من تلبسينها صدق يمنع عنك النفس والحسد، بيضاويه وداير ما دايرة كله شذر ابيض كريستال، وآية الكرسي كلش.